السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقائي الكرام، حياكم الله تعالى أينما كنتم. اليوم معكم في هذا الفيديو باش نأكد لكم فعالية وصدق الطريقة في جلب طرود النحل. كما تشاهدوا معايا الخوت، الصنيديق اللي نصبناه بآخر مرة عن طريق الحامض ها هو عمر اليوم بإذن الله، الحمد لله. هانتوما الخوت راه فيه خالية تبارك الله كتبان كبيرة، مازال ما فتحت عليها وما قلبتش كاع الإخوان، نخليها حتى دات الملكة وضع البيض عاد نقوموا بالفحص ديالها. هانتوما الإخوان كما كتشاهدوا الطريقة ناجحة وفعالة، هذه هي أسهل طريقة وغير مكلفة الإخوان. راه تقريبا الحامض راه أي منزل فيه الحامض. المهم الإخوان هذه هي الطريقة. هانتوما الإخوان النحل راه خدام كيدخل وكيخرج. تأكدوا الإخوان أن الطريقة راه فعالة ومجربة 100%. هانتوما الخوت كنتمنى من الله ينال هذا الفيديو الإعجاب ديالكم وتستافدوا من الطريقة. والإخوان اللي عمر شي صندوق ديال النحل بهذه الطريقة هذه خلينا لنا في التعليق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا لكم أصدقائي الكرام.